مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على القناة. اليوم رجعت من برا، كنت كتير مستعجلة وللحقيقة مالي طابخة ومالي ملحقة، فقلت الموجود عندي يعني أنا حأتعامل بالخضار والموجود عندي المتاح. كنت جايبة معي صدور الدجاج وعندي هدول الخضار، فقلت أطيب شي رح أعمل أكلة فيها رز وبدي إياها بطنجرة واحدة، ما بدي أعمل كذا استعمل كذا طنجرة. فحأعمل أكلة بالدجاج وهالخضار، هي تشبه الكبسة بس ما فيها بهارات الكبسة، بس حتعجبكم بإذن الله. تابعوا مع الفيديو الأخير نعملها مع بعض. بداية حنقطع الخضار. عندي هون بصلة متوسطة بدي أقطعها بشكل ناعم مشان لما أطبخها مع الرز كل ما كانت أنعم بتكون أظرف ومناسبة لهي الطبخة. وهلأ بدنا نقطع الفليفلة. عندي فليفلة ألوان صفرة وحمرة، إذا متوفر خضرة كمان بيكون أظرف. المتوفر عندك دائما حاولي تستعمليه وتستفيدي منه. بدنا نقطعها كمان قطع ناعمة، وحنتابع تقطيع باقي الخضار لحتى نخلص الكمية الموجودة عنا. قطعنا جميع الخضار اللي عنا، البصل، الفليفلة، الجزر، البندورة، وحنبلش بتطبيق الطبخة. عندي هون بطنجرة حطيت زيت للطبخ، أو بدك تحطي سمنة هذا بيرجع إلك. ونزلنا مكعبات الدجاج وحنبلش نقليهم بالزيت. مجرد ما تغير لون الدجاج شوي رح ضيف عليه ورق الغار واللومي والهيل والقرفة والقرنفل وحب فلفل أسود، وقليهم مع مكعبات الدجاج. تقلوا مع بعضهم. حنبلش نضيف الخضار. عندي هون البصل اللي قطعته ناعم رح ضيفه على الدجاج والمنكهات اللي ضفنا له ياهون ونقليهم مع بعضهم البعض. وعندي هون الفليفلة الحمراء، عنا الفليفلة الصفراء، عنا قطع الجزر، وحنقليهم مع بعضهم البعض بشكل جيد. وما ننسى إضافة الثوم، سنين توم بيكونوا مناسبين، بيعطي طعمة كتير طيبة. غير إنه فوائد الثوم العديدة، بس أنا كتير بحبه بهيك أكلات، عن جد بيضيف يعني طعمة طيبة ولذيذة. وحنتابع تقلاية الدجاج مع المكونات يلي ضفناها كلها. بعد ما تقلوا بدنا نضيف البهارات. عندي ملح، فلفل، بابريكا، كركم، بودرة ثوم، وزنجبيل. وحنضيف هون تقريبا بندوراية حجم متوسط مقطعتها ناعم، وحنقليهم مع بعضهم البعض بحيث الدجاج مع الخضار اللي نزلناها مع البهارات وكل هالطعمات تتقلى مع بعضها البعض. وعندي هون إضافة هي اختيارية، هي معلقة من دبس الفليفلة الحدة. هذا بيرجع لكم إذا أنتم بتحبوا الحد. وبعد ما تقلى الدجاج مع الخضار مع البهارات حنضيف مرق الدجاج أو ماء عادي. إذا كان متوفر مرق الدجاج بيكون أطيب. على حسب كمية الرز، كل كاسة رز بسمتي بدها كاسة ونص من المرق الدجاج أو الماء العادي. ومجرد ما يغلوا حنضيف عليهم رز البسمتي يلي أنا غاسلته منيح ومصفيته. رز البسمتي ما بننقعه، فقط بنغسله ومنصفيه. هلأ بدنا نحرك الرز بكل الجهات، بنحركه بلطف بحيث إنه يتغلغل مع الدجاج والنكهات والمرق يلي ضفناه، ومنخليه يغلي على نار متوسطة. مجرد ما قلت نسبة المرق أو المياه بالرز، هلأ بدنا نخليه يتهدى. عندي هون محارة من المطبخ أو فوطة من المطبخ نظيفة، بنحطها بهذا الشكل وبنسكر عليها بغطا الطنجرة مشان تحبس كل البخار ويتفلفل الرز على مهله، وبنوطي النار على نار هادية. بعد ربع ساعة بدي شوف أخبار الرز، بدنا نشق عليه، فحنقيم الغطا والمحارم وحنحاول إذا بدنا نقلبه نقلبه بشوكة مشان ما يخبص معي. وإذا بحاجة إنه يتهدى كمان ممكن نغطي عليه ونخليه شي كمان كم دقيقة لحتى يتهدى منيح. تقريبا 5-6 دقايق وكان الرز
فعلا متهدي، وشوفوا كل حبة بحبتها وصار جاهز للتقديم. وهي خلص طبقنا لليوم، وسكبناه بصحن التقديم وزيناه بالقلوبات. وطبعا هيك بعروق البقدونس الخضراء. عن جد ما بتتخيلوا قديش يعني ريحته وطعمته بتجنن، رغم اني عاملة دايت بس ما قدرت قاوم وما اكلت منه. عن جد كتير طيب وروعة. ومثل ما قلت لكم انه طبخته بطنجرة واحدة على السريع، كتير سهل. هيك تشكيلة خضار مع الرز مع الدجاج، كانت طعمة عن جد جيدة جدا. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وإلى اللقاء بفيديو جديد.